السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا ألف مرحبا بمتابعي قناة بنت الجواد، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو وانتم في أحسن الأحوال كطلبوا مني قراءات بشكل يومي. كنحاول نلبي الطلب ما أمكن، رغم أنه كتكون الظروف، ما كيكونش الجهد، ما كتكونش الطاقة، بزاف د الحوايج ربي اللي عالم. والقراءة ديال الجواد ما سهلاش، القراءة ديال الملوك كتكون فيها طاقة قوية. اليوم ان شاء الله القراءة كيف ما طلبتوها بزاف التعاليق، اللي هي قراءة حسب طاقة الأحرف تكون القراءة. واليوم غادي نديروها بطاقة ماء البحر، يعني قراءة بحراوية ان شاء الله نطلبوا يكون فيها الخير. لا اله الا الله محمد رسول الله. غادي نبداو مع المجموعة الاولى. الحروف غتلقاوهم مكتوبين في صندوق الوصف وفي اول تعليق. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا الله محمد رسول الله. قبل ما نبدا لك ترش عليا الماء، ضروري خصك تغسلي تعومي تستحمي في هذا الوقت اللي كتسمعي فيه القراءة. من دابا لهذا الوقت خاصكي تغسلي بالماء ديال البحر، اولا تاخدي الملح الصخري ديال البحر تعومي به. مريضه عندك العين والعوارض والطاقه ديالك ثقيله، اللي اختاريتي هاد القراءه هادي انتي نفسك حاره ما كترضايش، حقانيه وما ساهلاش. ما يقراك ويحس بك غير اللي في حالك وحالو من حالك. صعيب اي واحد يحس بك ويقراك الا لما كان بجوادو وجوادو فحال جوادك. انتي في الدنيا كنشوفك كتجاهدي وكتكافحي وكتحاربي واخده تحديات في غمار الحياه. غادا كتطلعي درجه بدرجه، باغا تاخدي حقك وباغا توصلي لداكشي اللي انتي تمنيتيه. انتي بنت رجال الله، جوادك كبار، والكبير هو الله سبحانه وتعالى، ومن بعد الله سبحانه وتعالى جوادك كبار. وماشي غير اجي ودوي عليهم وتكلم عليهم وجبدهم، خص الواحد يسلم قبل ما يتكلم. انتي بنتهم مشاركينك مع والديك، ربما حتى العلاقة مع واحد من والديك ما هياش كما ينبغي، يعني كاينه شي حد ما مفاهماش معاه او كيطيح لك الغيار والصداع معاه واحد من والديك. كنشوفك عايشه ما بين العالم ديال الجن والعالم ديال الانس، معزوله، عندك الهضره والكلام مع جوادك عازلينك، وكلامك مع البشر قليل ومبعده. طاقتك قويه، برجك من الابراج الروحانيه القويه. السحر ما مأثرش عليك 100%. لو كان يأثر عليك السحر كراكي تحت الارض ميته، ولكن ربي حفظ وستر. فيك ملوك وجواد كبار مطاكين عليك الضرر ومطاكين عليك الشحط، عارفاهم كيوقفوا عليك مره كيطلبوا منك شي مسائل معينه، ربما ما كتفهميهمش او ما كتعرفيش تفسري الشروط والصواب ديالهم. انتي بنت لمي معيشه عندك غالبه، وعندك معاتها الكحل وفيك بحراوه. عندك اصناف ديال العيشات والميامين، عندك الاصناف كامله، لا من الصنف البحراوي ولا من الطيار ولا من الغواص. نهار السبت فيقي بكري، جفي دارك بالماء البحر اولا بالماء والملححيه، تلقي شويه الجواحر والفاسوخ الوسقي غير شويه، وشوي الحوت عندك في العتبه باش يدفق الرزق في الدار. انتي من زمان، من نهار جيتي للدنيا وانتي متبوعه، وملي كنتي صغيره انتي ماشي بحال كاع الناس، كتنطقي كتكلمي بالقلب ديالك بالحدس ديالك، والحاجه اللي قلتيها كتصير وكتكون. انتي جايك واحد الخير كتير ورزق كتير مازال عندك القدام. حاجه وحده نقول لك، ستري راسك، ما تثقي في حتى واحد ولو اقرب المقربين.
خبارك كانت تخرج وخبارك كانت توصل، امورك كانت توقف. ستري راسك وغرضك غادي يتقضى. ستري راسك باش تعرفي تعيشي حياتك كما بغيتي وتفرحي ويكمل فرحك. انت ضروري من البخور ديالك ديال امي معيشه هو ديالك انت تبخري به بالجوي البيض، الشبه والحرمل، السرغينه والقزبر معروف. غير شويه ما تكتريش، لان البخور كتلقيه كيتشم كتبعي فيه كينوض لك العكس والغيار. غير لا شموه الجيران تتوقع لك مشاكل وصداع. ديري غير شويه فقط. عندك بزاف ديال الاسئله في دماغك شاغلينك في هذا الوقت بالخصوص الحياه ديالك والمستقبل ديالك. كتقولي الوقت كيجري، الوقت كيضيع من بينات يدي. اللي خاصك تعرفي هو انك خاصك تفيقي وتعيقي براسك وتوقدي. عندك واحد الامر كتاجليه، وهذا التاجيل ماشي في الصالح ديالك. عندك الخير في الحركه وعندك الخير في التسريع. الا انتي نضتي ومشيتي قضيتي هاد الغرض غيتيسر. عندك شغل انتي مأجلاه ومأخره وكتقولي اليوم غدا اليوم غدا وكيبقى يتأجل. حطي رجلك في هاد الطريق وبداي، ربي غيجيب التيسير. انتي فاهماني علاش كنتكلم؟ بعدي من المرايه في الليل، المرايه صعيبه عليك. القرين عندك واعر، ضربك المس العاشق ومضروبه على زينك. حاولي المرايه ما تقربيش لها في الليل. كتفكري بزاف، اللي يحرفك في هذه المجموعه كتفكري بزاف، دماغك خدام 24 ساعه على 24 ساعه، مهمومه، كاينه القلق والتفكير، ما مرتاحاش، التفكير عندك بلا تطبيق، كتقولي غندير وغندير وغندير، حاسه بشي حاجه كتوقفك. محتاجه تبعدي على اي حاجه تشتت انتباهك وتركيزك. ركزي على نفسك لانك تضيعي الوقت. كتضيعي الوقت مع شي ناس خايبين، مع ناس او ما عندهمش باش يفيدوك، طامعين فيك، عينيهم على رزقك، طامعين في وقتك. هاد الايام كنشوفك مغيره مزاجيه، كيجيك وسواس، هضره وكلام مع راسك، وليتي كتنساي تحطي الحاجه ما تعقليش عليها. حاجه اخرى كاينه العتبه عندك، العتبه كيطرش بابها، بالخصوص الباب الكبير. الباب الكبير ديال العتبه كيطرش. مختلف انواع السحر وهادشي ما كيدارش ليك، هادشي كيدار لوحده ساكنه في هاد العتبه اللي فيها الباب الكبير وكاين فيها ناس كتار من غيرك. هاد العتبه اللي انتي فيها هي اللي ممرضاك. الرزق واقف دايما فيها، خاطرك مزير، ما كرهتيش تبدليها اليوم على قبل اليوم قبل من غدا، غير على ود صحتك باش ترتاحي، حاسه بطاقه سلبيه. كتفكري في السعد والميمون، حايره على طريق، كتفكري في الطريق البعيده ولاقيك العكس. انتي قشق قدام عينيك، ما كرهتيش تبعدي من المكان اللي انتي فيه. حاجه ثقيله عندك في طريقك، وراق وحديد، وغادا تيسر. شي حد غيوقف معاك على ود وراق تقال، ولا بد غديري شي تفوسيخه وغتطلع بالزهر. العين موقفه عندك الحال، كتشوفي الغيار قدامك، عارفه شكون سبابك في هذا الحال، وانتي داعيه وما مسامحاش. اللي ضرك داعيه فيه بالمرض، والدعوه واصله. مشاكل، مرض، حبس، كتسالي حقك حتى لعند الله وما مسامحاش. كتفكري تبدلي شي حاجه فيك، كتقولي بعض المرات نقطع شعري، بعض المرات نقص الوزن، ندير ريجيم. جا الوقت اللي انت فعلا غتبدلي فيه شي حوايج فيك، وغيتبدلوا فيك بزاف د الحوايج، حتى النفسيه، من ناحيه النفسيه للافضل، امور اللي غتكون في الصالح ديالك.
انتي كنشوفك حنينه كتحني على الصغير وكيبقى فيك الدرويش، الانسان الضعيف اللي متشرد، حتى الحيوان كيبقى فيك. انتي بنت عايشه، هادي ما فيها شك. حنا طالبين تسليم. عندك رجال الله، الصوت حنين والاحساس خطير. احساسك صادق 100%. صوتك بعض المرات كيتغير لانه جامعه رجال ونساء. بعض المرات الصوت ديالك كيتبدل، خصوص ملي كيطلعوا فيك الجواد. انتي حقدتي على جنس البشر وحقدتي حتى على راسك قبل. انبتي راسك، حاسبتي راسك كتر من القياس. ولكن احساسك نقي، قلبك نقي رباني. ما تخليش طاقة الناس الخايبة تلوت لك الاحساس ديالك والقلب ديالك. انتي انسانة مقبولة، قبولك من عند الله سبحانه وتعالى، قبولك رباني. عقليتك مختلفة، تفكيرك مختلف، متقدمة فكريا، عقلية أوروبية عندك. الروح ديالك خفيفة، فيك رجال الله مسلمين، وعندك حتى المسيحيين الكحل عندك، بخصوص فيهم مسيحيين. شدي في صلاتك كيف ما كان الحال، غادي تشافاي وغتعافاي وغترجعي وحده اخرى. كل شيء غادي يفوتك. عندك واحد القلق، عندك خوف، حيرة، تردد، خوف من المجهول. انا اللي غنقول لك ما تخافيش، ما تبكيش، ما تضايميش في خاطرك. انت كتقولي فرحي مازال ما وصلتوش، مازال ما عشتوش، حاسه براسك بوحدك، عندك فراغ. واخا كتحاولي تهربي منه كترجعي تفكري وكتقولي انا غير بوحدي. الزمان هدك، تظلمتي بزاف وتأديتي بزاف. رجال الله فيك كتار، ما عارفه ما تقدمي ما توخري، متبوعه بزاف، تابعه خارجه عندك. شي حد غادي يوقف معاك على وراق تقال، وراق تقال غيوقف معاك عليهم راجل عريض الكتاف. ولا بد خصك تفوسخي راسك باش تحيد عليك العين. عندك جوج ميمات واقفين في طريقك. عندك الميمة عايشة الحنينة، وعندك السودانية. حنا طالبين تسليم. عندك حالة مزاجية، مرة كتكوني حنينة، مرة كتكوني قاصحة وكتطلعي كتفكري في العمل اكثر حاجة. غادي يكون عندك العمل من بعد ما انتي قطعتي الياس، غادي يجيك تليفون. اللي مزوجة كنشوفها متبوعة على التريكة وباكية على التريكة. التريكة عندك مريضة، او التريكة انتي ما عندكش الولاد، كيطيحوا لك الولاد. طالبه ربي يفك حزامك، ومازال ربي غيفك حزامك، ومازال غتفرحي بالتريكة، ومازال غتيسر الامور عندك. العزيبه في طريقك واحد السيد عريض الكتاف، عاجباه، مازال ما هضرش معك. ما بينك وبينه الهضره والكلام غادي تكون، غادي يهضر معك. كنشوفو بيض، مربوع القد، عريض الكتاف، عنده تجاره، فلوسو ثقيله، عنده الحديد، حاضيك، متبعك وكيشوف لك، وكتلاقيكم نتوما طريق اولا كيجمعكم مكان. ديري التبخيره ديال العين لانك انتي مريضه ومعكسه عندك بعض الامور. اللي باغا تحمل زوري للعيشه البحريه، وقيتها هادي زوريها، غادي تفك الحزام وغادي تحملي وغادي تولدي ان شاء الله، وغتفرحي على الدريكه. عندك واحد الباب غادي يتفتح لك ما عليه بواب، ورزق غادي يسخروا لك الله سبحانه وتعالى في طريقك. اكثر حاجه كنشوف باب تجاره، بيع وشراء، وقد ما طال الوقت التجاره غتكون خاصه بك انتي. ولو يكون عندك 50 او 60 عام غادي تسافري. كاينه عندك طريق السفر، طريق البحر، مكتوبه عندك ومفتوحه عندك وواضحه عندك. خايفه من المستقبل شاغلك وباغا تضمنيه.
والضامن هو الله سبحانه وتعالى. انت دابا متكيه على راسك ومعوله على راسك كتقولي ما كاينش مع من وما كاينش على من، وعلى الله سبحانه وتعالى. كاين عندك شي خدمه اللي غتكون بالانترنت، هاد الخدمه غتنجح معاك، غيكون عندك فيها التوفيق وغتيسر الامور، غادي يدفق عليك الرزق من كل ناحيه، ربي غيبدل احوالك. كاينه حنطه يعطيك بالظهر والسمر باغي يرجع معاك. الابيض هو اللي حاضر عندك بقوه في هاد القراءه، عندك معاه الخير. الحنطي مغير ومدور وجهه عليك ومبعد، السمر كيشوف لطريقك وباغي معاك الرجوع. الابيض كتخمي فيه وكيخمم فيك، وبيناتكم طريق ديال الخير. ضربي للدون على صحتك وما تعجزيش. كنشوف عندك جوج الفرص في طريقك، فرص مهنيه وفرص عمليه، عقد عمل البلاد اجنبيه، خصوصا البنت اللي عندها الدبلومات او الشواهد. وكاينه فرصه ديال الزواج عندك مع انسان اجنبي بالنسبه للبنت اللي متاخره في الزواج. هاد السيده اللي اختارت هاد القراءه حرفها في المجموعه الاولى كتحس براسها وحدانيه يتيمه، لا اهل لا صحاب لا حنين لا قريب، حتى حد ما كيسول، عندها الهضره والكلام غير مع راسها، كتهضري مع رجال الله مع جوادك بلا ما تحسي. اللي فيك عازلينك معزوله، انتي راه كتبغي تضحكي واجتماعيه وتبغي تلعبي وتنشطي ومقبوله ودغيا كديري بلاصتك في المجامع، ولكن حابسين عليك الناس رجال الله، شادينك واخدينك عازلينك. ضروري زوري الغالب في جوادك باش تطلق السراح وتعرفي شنو كاين عندك من هنا للقدام. انتي كنشوف الطاقه ديالك ماشي عاديه، الطاقه ديال انسانه روحانيه، انسانه معالجه عندها طاقه العلاج، انسانه اللي هي كشافه تقدر تكشف. ربي غادي يعاونك وغيوقف معك، غتيسر الامور، غتزول عليك الغمه والضيقه، غادا ترتاحي. هاد العالم ديال رجال الله وديال الجواد كتقولي انه بحر انتي ما قاداش تعومي فيه، خايفه خايفه تغرقي، خايفه ما تعرفيش شنو تقدمي ولا تاخري. كنشوف شي واحد باغي معاك الصلح، راجل باغي معاك الصلح من دمك. كما قلت لك في الاول كاينه السحر في باب العتبه الكبير، رشي الملح في باب العتبه ديالك والداخل في دارك، وديري الفاسوخ في صباطك. راه كلشي حاضيكم في العتبه، واخا كيبان لك الناس هنا سادين عليهم، كاينه الهضره والكلام الحظيات تبركيك. كاينه عندك مناسبه قريبه في العتبه، ولكن نظفي العتبه كما قلت لك باش الغرض يتقضى والمراد يكمل ان شاء الله والفرح يتم على خير. شي حد اذاك وظلمك داعيه فيه، كاين عنده مشاكل قضائيه، عنده اوراق غيوصلوه للحبس، عنده مشاكل وغتشوفي الكارما بعينك. الطاقه اللي واصلاني منك دابا صوتك مبحوح عيانه، وانا عييت في قراءتك، انتي مهدوده ومقلقه. ربي اللي عالم بيك، اللي عاش واللي عشتي انتي من زمان مرضو نحارفو، حياتك ماشي سهله، الطاقه ديالك كتقطع مدبدبه، ما عندكش الجهد، عمرك ارتاحيتي ولا فرحتي. كتدقي في باب الله سبحانه وتعالى، طالب ربي فرج عليك، تظلمتي والظلم الخايب والصعيب هو اللي جاك من القريب. باغا غير تنفسي وترتاحي، تعيشي بسلام مع نفسك، باغا خاطرك يتفاجأ عليك، دواك تشدي في صلاتك وتقربي لله سبحانه وتعالى، ولو كتلقاي بعض المرات الصعوبه باش توقفي تصلي، تي كتحاربي مع العوارض. ربي غيجيب الفرج، فرحه قريبه عندك في طريقك، من زمان ما عشتيها غتعيشي فرحه كبيره. كتقولي مع راسك اصعب حاجه
ان الانسان يكون عايش في الدنيا وما واخدش حقه. فعلا ربي غادي ييسر لك وغتاخدي حقك كامل مكمول، وعلى قد ما عشتي هاد التعطيل هاد السنوات كلها، الفرحه غتجي في وقت واحد وفي اسرع وقت. غادي تفرحي وغتيسر الامور، انك تحسي براسك مخربقه، حتى حاجه ما عندك مقاده، ما عارفه ليلك من نهارك، حاسه براسك ما لاقياش الراحه ديالك، او ما قادره ديري والو، كتفيقي في الصباح فاشله، ما كتقديش توقفي، ما عندكش الجهد. ركابك كيخويو بك كيضروك لانك تتخطى كما قلت لك الحكه اللي فيك بسبب العوارض، وبعض المرات كتجيك في مناطق حساسه لان عندك المس. دهني بالمسك الاسود في الليل. شعرك خفاف، انتي كتبغي الشعر كيعجبك تهلاي فيه بالاعشاب وبالنفقه. انتي كطاقه نقيه، كطاقه ربانيه، كطاقه شفاء الصعيب، تعيشي في بلاصه فيها الطاقه السلبيه. انتي البلاصه اللي فيها كاين فيها الطاقه السلبيه، كاين فيها الصداع، كاين فيها الحظيات، تبرقيق. انتي تتبغي الكالم، عقليتك اوروبيه، كتبغي تبرقي، ما كتبغي تحضي، ما كتبغي كلام في الناس، ما كتبغي حتى شي حاجه اللي هي خايبه. النفاق ما عندكش، انتي معجزه لانك صبرتي بزاف. سبحان الله، انا عقلي وقف في القراءه ديالك. عندك بلوكاج غريب، مبلوكيه من كثره الوقف اللي عشتي، وليتي كتخافي، تطعنتي بزاف، مبقاش عندك الجهد ولا الخاطر تدخلي في علاقات تعرفي ناس، ساد عليك، ما عندكش بلاصه مازال اللي تقدر تستحمل الغدر او الطعن اللي عشتي. هملتي راسك مع المده، ولكن غيرجع عندك الاهتمام بالنفس والطاقه الايجابيه. غتبغي راسك كتر، غتثقي في راسك وغتصالحي مع نفسك وغتداوي راسك، وعندك حوايج جداد، حوايج جداد غادا تلبسيهم، حوايج جداد غيدخلوك. انت عقلك كبير، كبر من عمرك، سابقك عقلك، كتحسي بشي حوايج كيوقعوا قدامك. حاجه زوينه فيك انك انتي عندك ديك العناد الزوين، الا حطيتي الحاجه بين عينيك كتوصلي لها وربي كيسهل عليك. عندك واحد السر ما بينك وبين راسك ما باغا حتى واحد يعرفه. بنادم كينبش باش يوصل لاسرارك ويعرف شنو عندك، خبارك، فين وصلتي، شنو كديري، واكثرهم من دمك. هاد الساعه انتي جالسه غير بوحدك كتهضري مع راسك، كتراجعي نفسك، كتشوفي اخطائك، كتراجعي حساباتك. غادا ديري برنامج غتخطي فيه، غادا ديري ميزانيه غتمشي عليها. مازال غتخرجي من هذا الروتين وغيكون عندك العمل، لما كانش عندك العمل غادي غتكون تحركات، لان هذا الروتين اللي انت عايشه فيه عارفاه ما مسلككش، ما مخرجكش للحياه والوقت. كتقولي ما عنديش البركه في حتى حاجه، بركتي كيديها غيري. كتقولي الوقت كيطير والرزق كيطير من بين يدي. انت عندك غير التابعه ديال العين. رقي راسك، الخدمه ديالك فيها مشاكل محضيه ومتبوعه، ردي البال لفمك، حضي الهضره والكلام اللي كتخرجي كتأول وكتمشي لوحدين اخرين. انتي داخلك واحد الرزق، مال غادي يفك عليك ديون غترتاحي منهم، مشاكل ماديه ما غتبقاش عندك. هاد الساعه كنشوف كرهتي البشر، اختاريتي تكوني بوحدك وماشي لخاطرك. واخا كتقولي انا محتاجه مع من نهضر على من نشكي همي، اللي يوقف معايا، اللي يسندني، بعض المرات راسك كيوقف. على قد ما انتي ذكيه بعض المرات كترجعي كتغاباي بسبب النيه الطيبه اللي فيك، عمرها ما تحيد. كديري النيه وربي معاك، ما كتنافقيش، ما كتعرفيش للنفاق، عندك غير نيشان. بغيتي الواحد بغيتيه، ما بغيتيش كتبعدي منه. حاسه بك انا مضيومه وكتبكي من الداخل، كتحاولي ما تبينيش وتباني قويه وتوقفي، تتهضري مع راسك بعض المرات كترحلي العالم اخر ماشي العالم ديالك. انت عندك رجال الله بحراوه، مولين الماء، ديري للدون ابطالات بالما، خدميها مزيانه لك،
غتشوفي شنو غيطلع لك في اللون ديالك، غيطلع ثقيل بالعين. من بعد غادي تخفافي اللون، ديري معاه شويه الشبه وشويه الحرمل على ود العين. اللون ديالك غيطلع ثقيل مثقل بالطاقه السلبيه اللي هي اكثرها العين، تابعه العينين. عندك شي حيوان في الدار مربي، يا ربي غير رزقك الخير الكثير في طريق هذا الخير اللي انتي دايره في هاد البهيمه هادي. ربي كيسخر رزق شي في شي. كاينه عندك ورقه ثقيله في طريقك، ورقه مهمه غادي توصلي ليها، غتوصلي لها وغتفرحي عليها. مازال غترتاحي ورجع المورال ديالك، غتشدي الصحه ديالك. الحمد لله عندك تجديد في الصحه، مازال قدام الخير. واحد الوقيته شهيتك ما بقاتش عندك الماكله، مازال غترجعي الصحه ديالك وتفتح لك الشهيه ديالك. عندك بعض المشاكل ديال الماء في دارك، عندك فويت في الحيوطه، الماء دايز لك في الحيط، او الماء تيجيك غالي واخا انت ما كتستهلكيش، كانه شي حد كيستهلك عندك الماء. تلقي الرقيه عندك في الدار، لان الحسد هالكك في صحتك انتي وولادك، موقف لكم الرزق. راجلك كيعيا يجري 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 يجري، والو ما كاينش، متبوعين. ديري اللون مزيان، زيدي مع الشبه والحرمل باش تطفى عليكم العين والتابعه والحسد، لان العين عندك كتوقف لك كل شيء، كتكوني غاده حتى الامور عندك كتوقف. كاين عندك ركوب الحديد في طريقك، بيرمي كاين. قبل ما تدخل عليك السنه الجديده غيكون عندك الحديد، بيرمي والحديد في طريقك. تنشوفك بعض المرات كتخنقي في الليل، ما كتقدريش تنعسي، شربي الحليب مع شويه الزهر، نقصي من القهوه واتاي، قطيرات من الزهر غير شويه مع الحليب، غترخفي غتيسر عندك الامور. الزوج ديالك كنشوفو مريض، تهد، برد، عيا، غير ساكت ما كيتكلمش، ما عارفاش علاش مطوي. عندك واحد الولد في ولادك مريض، تتبعتي فيه، كنشوفو يا اما مبلي يا اما محسود مريض. هاد الولد هذا عطيه ماء الرقيه. انتي بقاي تهزي معاك الملح اللي اختاريتي هاد القراءه وطاقتك حرفك في المجموعه الاولى، هزي معاك الملح مزيان كيمتص الطاقه السلبيه. وان شاء الله كاينه عندك غير الخير في طريقك، غادي تشافاي وغادي تيسر الامور ديالك، وعندك هضره وكلام على سعدك قريبه ان شاء الله، ربي غادي يفرحك. غادي نمشيو للمجموعه الثانيه. هادشي اللي كتب الله. المجموعه الاولى شداتني القراءه ديال هاد الناس، المجموعه الثانيه نشوفوا ان شاء الله يكون خير. نديروا شويه الريحه وشويه الزهر، ان شاء الله تكون الطاقه السلبيه الا كانت تحيد، تكون غير الطاقه الايجابيه ويكون غير الخير في طريقكم. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، كما صليت وباركت على سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد. المجموعه الثانيه المجموعه الثانيه كاينه فك سحر. فك سحر كيدار، خدمه طالعه بالزهر اللي كنتي ديالك انتي كديريها لراسك، كتفكي راسك، عندك فيها الخير. كتسناي اتصال من مرا كبيره، كتشوفي المرا كبيره كتفكري فيها وكتفكر فيك، الام ديالك، الاخت ديالك، تفكير ديال الخير. الا انتي عندك النمل في الدار ما تقتليش ما تاديش، عندك الخير الكثير والرزق الكثير غيكون في العتبه، وعندك عتبه جديده قريبه. كنشوف قلبك كيتزير عليك مره، كنشوف كتفكري في اوراق تقال، فيزا، باسبور، غادي يكونوا عندك الطريق. واللي متغربه غيكون عندك امورك غتيسر، غتقاد، لا من الناحيه الماديه غتكون عندك اقامه جنسيه، ورقات غادي يتقادوا غتفرحي لهم، ورق تقال. بعض المرات كترجعي تفكري عاوتاني في الماضي وتفكري في ناس خايبين، كتخسري الطاقه ديالك وكتمرضي.
ضروري ديري البخور ديالك. البخور ديالك العود القماري تبخري في الدار ضروري، لان عندك رجال الله، وبعد المرات ما كتعقليش على راسك، مسلوبه ماشي لخاطرك. بعد المرات كتحسي براسك مرفوعه، بعد المرات كتعياي كتبغي تبقاي غير في بلاصتك. طالب ربي على الفرج ويدير لك حل. الصلاه كتصلي وكتقطعي ما كتقدريش تشدي فيها، تسبحي بالحي القيوم. عندك ورد السبحه الحي القيوم فيه الخير. طريقه البحر عندك، وانتي كل ما عمتي وتنقيتي كتخفافي وكترتاحي من العوارض. الجواد اللي فيك كيبغيو النقا، خصوصا اللي عمتي بالماء. الملحه حيه راها مزيانه ليك، كترجعي بخير وعلى خير. انتي انسانه قلبك ابيض، انتي ماشي صعيبه، انتي غير حقانيه والبشر ما فاهمكش. عندك غير نيشان، غدا بالخاطر ديالك وبالقلب ديالك مع اي واحد. الا ما ارتحيتيش لشي طريق كتبعدي منها، الا ما ارتحيتيش لشي حد كتعطيه اتساع، ولا ما ارتحيتيش لشي طريق كيكونوا فعلا فيها مشاكل. حدسك هو اللي خدام هاد الساعه، كتجيك زمته في الخاطر، كتزيري بعض المرات. ما كتقدريش تحكمي في راسك، يديك كيضروك، كتسخفي، القلب ديالك كيتزير، العوارض كيدخلوك. كنشوف كاد الساعه بعض المرات كتنساي راسك، ما كتبقاي فاهمه والو. مره انت مع راسك كتقولي هادو الجواد والملوك خصني نتقاد معاهم مزيريني، مره كتقولي هذا سحر قديم كيرجع عليا، هو اللي رادني في هاد الحال. عندك غير العوارض وما غيبقاوش عندك، لان كنشوف طاقه ايجابيه وكنشوف استشفاء. كتقولي حياتي معقده، حتى حاجه ما باينه عندي، ومخلطين عليك العرارم. انتي تاديتي بما فيه الكفايه، الوضعيه اللي انتي فيها ما ساهلاش. رزقك ضاع على ناس ما يستاهلوش، فرطتي واحد الوقيته، ولكن غترجعي تجمعي يديك. رزقك انتي غتجمعي تلميه، غترجعي تلميه وغتستريه ما غيعرفو حد، لانك عرفتي بحق البشر، خديتي الدرس، ربي غيوقف معك. عندك الركابي كيتورو عليك، تخطيتي شي حاجه في رجليك هزيتيها، حاولي ديري الماء ديال البحر اولا الماء فيه الملحه والعرعار وورق السدر، الحبه السوداء، كبي عليهم ماء سخون خليتيه يبرد حطي فيه رجليك. ما غتبقاش عندك الطاقه السلبيه، وان شاء الله الركابي غيفوتك الحال لانك مخطيه شي حاجه داراك. من يوصل المغرب سدي الشراجم، تلقي القران، تلقي العود القماري اولا عود الند. عندك عمار خايبين كيدخلوا، حاولي رقي دارك باش ترتاحي، كينوض لك الصداع والغيار. بعدي من جيران خايبين، بعدي من ناس طاقتهم سامه، سدي ودنيك على خبر الناس، على هضرات الناس، بعدي منهم. رمي الطاقه ديال البشر في اتساع، غتكوني بخير وعلى خير، حيت اكثر حاجه تتمرضك البشر. نقي دارك، باغا نقى نقيها غيتطلق السراح. الرزق اللي انتي متبوعه عليه ربي غيحفظوه على العينين. عندك الخير من بعد ما كان عندك السحت والبركه قليله في الرزق، خرجي الصدقه خبز وحليب. الرزق ديالك في العتبه حافظي عليه، الماكله اللي عندك ما تبقاش ترميها في الزبل، هادشي كيجيب النحس، قله الرزق قله البركه. ديري القياس احسن ما ترمي، ولا شاط عليك شي حاجه عطيها البهيمه كصدقه. بعتي على ناس خايبين من الدم، قطعتي معاهم الصله وما فيهم خير، ربي غادي يفرحك. علامك عالي معرش واقف، نجمتك ضاويه، ربي غيفك الحزام. كاين اخبار على حمل، شي حد غادي يتقدم لك، كاينه زواج، فرحه على الحلال، الطاقه ديالك زوينه، امورك غدا وكتقاد. قلت لك كديري شي حاجه ربي غادي يكمل عليك فيها. زياره طالعه بالزهر، اللي زارت عندها زياره وغرضها مقضي، جوادك معاك ناصرينك. كاينه الطريق اختي، والقش عندك قدامك والعلام واقف.
وغادي يوقف عندك في العتبه رجال في طريقك، عندك الرجوع بزاف، وحدين باغيين يرجعوا معاك، وغادي تختاري بلا ما تحتاري، لان ربي غادي ييسر لك الطريق وغيبين لك داكشي في منامك غادي تشوفي البرهان. عندك جوج الناس، كاينه البعيد وكاينه اللي معاك في الخدمه، كاينه الحينطي اللي معاك في الخدمه غيفاتحك في موضوع الزواج. يعني كاينه واحد غادي يتقدم لك، انتي باغا ديري عقلك مع بزاف الحوايج باغا ديريهم في حياتك ينفعوك، علاش ترجعي الطريق عندك، قريب غديري شي حاجه اللي غيكون فيها ابداع، غتنجحي فيها، عندك فيها نجاح. يا كديري طبخ، اعمال يدويه، شي حاجه في اليوتيوب غادي يكون فيها الخير، وغتكون فيها الخير عليك. تجاوزتي الطاقه السلبيه الحمد لله، باب الماضي انتي قفلتيه وسديتيه بقفل كبير وارتاحيتي. غادا تدخل عندك حاجه ثقيله للعتبه، وغتشري شي اتات او شي حاجه عندها علاقه بالماعن غادي تشريها. انتي ساده فمك هاد الساعه، حاديه راسك، حاسبه حساباتك، غدا في الطريق الصحيح، لانه عييتي من الهم والمشاكل، كتقولي غير راسي يا راسي. كاينه بيع وشراء، كاينه فيكم اللي غتبيع شي حاجه وكاينه اللي غتشري حاجه ثقيله. البنت اللي هي مطلقه، السيده اللي مطلقه، كاينه واحد السيد مطلق عنده التريكه باغيك للزواج، فعلا تيقول لك الزواج وراه باغيك للزواج ما كيتفلاش. انتي ما بقيتي كتسمعي لتا شي واحد الا راسك، كديري اللي كيسلكك، اللي فيه النفع ديالك، ما بقيتيش ساهله، تعلمتي ما بقيتيش ساهله لاي واحد يلعب بك، وربي ناصرك. جواتك غادي يتقادوا معاك وغتقاد الامور، انتي كتقادي معاهم وما غيتقادوا معاك، وغتقاد لك الطريقه بنتي. غادا تحركي على راسك. عندك تليفون من واحد بعيد، حاجه ديال الذهب نفسك فيها غتلبسيها، جمعتي راسك. البشر سديتي عليه، كل واحد بان على حقيقته قدامك، ما بقيتيش كتثيقي، ثقه علامه حمراء. من هنا جوج اوقات غتبداي خدمه جديده، يومين او جوج الاسابيع غتجيك خدمه جديده. باغا تشري شي حاجه اونلاين، ردي البال تشريها او يتنصب عليك في هذاك المنتوج اللي غتشري يكون ماشي هو، ردي البال مساله النصب. العتبه غتبدليها قريب، الراجل ديالك ما مسوقش لك، ما واضحش معاك، مخبي عليك امور كثيره، نيتو غارقه، ونيتك غتخرج فيه، بالخصوص لما صفاش معاك. السباب هما دمو كيعمروه. عندك رزق كتسنايه، فلوس حقك راجع ليك، انتي بعيدة على الطاقه السلبيه الحمد لله. عندك حاجه ملك في طريقك غتملكيها، عتبه، حديد. انتي بعض المرات كيوقف عليك شي حد ميت، اب ديالك، الام ديالك، او الجد ديالك. هاد الانسان اللي كيوقف عليك روح الميت، خرجي عليه صدقه، نهار الجمعه خرجي عليه صدقه، زوريه ما استطعتيش تزوري خرجي الصدقه. انتي قاده بشغالاتك الحمد لله، مرا كابابل 100 راجل، ولكن بعض المرات كتجيك حاله مزاجيه، ما كتحمليش راسك، ما كتحمليش ولادك، كتبغي تبعدي وتبقاي غير بوحدك، ماشي لخاطرك الجواد اللي فيك. الرزق جايك، باب الرزق غيتفتح، انتي كتعاوني راسك، كديري شي حاجه مره كملي فيها الخير. قراءتك ارتاحيت فيها وحسيت فيها بطاقه استشفائيه، وزياده على هادشي كتطلبي الله. حاجه زوينه فيك انك لا حطيتي راسك فشي حاجه كتوصلي ليها، عندك اصرار، وانتي زهريه شريفه، وفين ما حطيتي يديك وفين ما حطيتي رجليك وقفتي كطيح البركه والقبول. والناس اللي كيعرفوا بحقك، صحاب المحلات، كيعطلوك، كيخليوك واقفه، لانك كتجيبي لهم الرواج وكتجيبي لهم الناس. حاجه نوصيك فيها،
شدي في الصلاه ديالك، ما تفرطيش فيها بالخصوص الفجر، ولو تصلي 2 ركعات قبل الفجر وطلبي الله. عندك الخير في صلاه الاستخاره. ربي كيبغيك وغيسر لك الامور وغادي ينصرك وغادي يعليك على الناس اللي ظلموك. انت اللي غتحقريهم، غتحقي مرادك وتحقي حلم عندك في خاطرك وفي بالك. انت راه كتشقي طريقك ليه. حاجه وحده نقول لك، الحرام ما عندكش فيه، فيك دم الشرفه. اي حاجه حرام تدخل بالخطيه وما تدخلش عليك وماشي ديالك. ربي غيختم لك بزياره مقام الشريف، حجه ولا عمره. ولكن هاد الساعه كتحسي براسك عيانه. ديري اللدون وعومي، غتكوني بخير وعلى خير. الماء اللي غديري به اللدون جمعيه وشلي به مزيان لك، غادي ترتاحي. انت عندك غير نيشان كتميزي بنادم الحقاني من المنافق، ريحه الكذوب كتشميها. كاينه عندك الخير وعندك الزواج قريب. عندك واحد في الخدمه معاك اللي كتعرفوا في الخدمه، راه غادي فاتحه في موضوع الزواج اللي هو ذكرت بهاد الصفات الحنطي الطويل. وكاين عندك حتى السيد اللي في الطريق البعيده، واللي ما عندها حتى شي واحد او ما كتعرف حتى شي واحد، غتعرف على واحد الانسان خدام في طابله المخزن. طابله المخزن عمل حكومي، عمل مع الدوله. كاينه طريقه الخير، كاينه اللي عندها سفر قصير. انتي اللي ديتي البركه والطابع ديال رجال الله في خوتك كاملين، كنشوفك مجدوبه. ولكن دابا الخير وليتي كديريه في راسك. تلقاي العود القماري عندك في الدار، عندك المحله كامله ديال رجال الله، وقلبك على المال والعمل وغتيسر عندك الطريق. شوفي، راه كتجيك اشارات فيما تشوفي شي كلب في طريقك، كلب يكون كحل اعزك الله، عرفي راسك خديتي شي تابعه ولا ضرباتك شي عين ما ساهلاش. غير ترجعي عومي بالملحه والماء ورقي راسك، وراه غتكوني بخير وعلى خير. لان اكثر حاجه مرضاتك في القراءه ديالك انتي هي التابعه، لان واحد الوقيته زحفتي اولا الركابي كنتي كتشكي بهم ووقفتي في بلاصتك. ربي مازال غادي ينصرك وغيفرحك. غادي يجيك تليفون وخبرت الخير وتليفون على خدمه، غادي يتحلك باب الرزق، وانتي غتخدمي الوقت غتخدمي العقل وغتستغلي الوقت وغتعرفي تصرفي. وعندك الذكاء، خدمي الذكاء اللي عندك. بعض المرات كتكوني جالسه وكتشمي ريحه طيبه عندك في الدار، ريحه البخور، راه عندك الجواد في العتبه ديالك. تهلاي في العتبه نقيها بخرها بالعود القماري وغادي ترتاحي. البخور غير شويه. السفر كاين، السفر غتطلق عندك الطريق، ما غيبقى عندك والو وغتولي وحده اخرى. انتي بالك مع راسك. كاينه عندك زياره من عند شي ناس كيجيوكم من الدم، ولكن انت ما عمرك ما شفتيهم. بعيده على كل شيء. بعض المرات لسانك كيتعقد، ولكن انتي واعره كتقراي الافكار، حدسك قوي، غتشافي من امراض روحانيه ما تبقاش عندك. وفي سكاتك ردي البال، في سكاتك غيتقضى غرضك. تعاودي لتا واحد، انتي ما كنتيش عارفه بلي عندك الجواد والبركه ديالك، ولكن مع الوقت ملي كبرتي عرفتي و تبشرتي بهاد الشيء اللي عندك وفهمتي شنو عندك. ناويه على الطريق عندك غتيسر. قراي سورة الفاتحة 7 المرات يوميا، قرايها 7 المرات، راه عندك الفتح. الفتح ديال الابواب، باب النصيب، باب الرزق، الابواب ال7. واللي ظلمك راكي غتسمعي اخبار. قراءتك كان فيها غير الخير، الحمد لله ان شاء الله. الله ييسر. كانت هذه القراءة ديال المجموعة الثانية. تهلاو ليا في راسكم. تلاقى بكم ان شاء الله فيديو اخر، قراءة روحانية اخرى. ما سخيتش بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.